دي الاول نيو كاديلاك سي تي 4 في. السي تي 4 ده لاين اول مره يتضاف للكاديلاك فليت وجاي ريبليسمنت للاي تي اس. شكل العربيه اوريدي من قدام ده الديزاين لانجوج الجديد بتاع كاديلاك اللي اتحط على الموديلات الجديده، ده جاي من كاديلاك اسكالا اللي اتعرضت اول مره سنه 2016 في معرض بيبل بيتش الخيري. لو جينا من الجنب العربيه يعني زي الاي تي اس والسي تي 4 عربيه طبيعيه، الرنجات بتاعتها رنجات كاديلاك، يعني هو الفي 5 سبوك ده حاجه محترمه. الكومنت الوحيد اللي عندي انه السايز بتاعها صغير. دي 18 انش كانت ممكن تبقى 19 20 المكان يسمح والعربيه تسمح. دي في سبيشال انها في صح. العربيه دي بقى منها في فعليها حاجه اسمها ماجنتيك رايد كنترول 4.0 ضايفينه على الفي مودلز عشان يديك الماكسيمم راحه من غير ما يقلل لك اي نوع من الباور اللي هو بيطلعه. شكل العربيه طبعا زي ما قلنا ان هو مستوحى كله ان هو في وفيري اجريسيف. من ورا طبعا شكل العربيه بيرسونالي عجبني جدا جدا بالليب سبويلر اللي موجود، بالنيو تيل لايتس اللي موجوده، واهم حاجه في العربيه الاكزوست بايبس اللي بتوحي لك ان دي فعليا في. هنا بقى الموضوع اختلف. ليه؟ عشان انجن العربيه دي 2.7 لتر تربو تشارجد انلاين 4 producing 325 حصان و515 نيوتن متر اوف تورك. 0 to 100 بتاع العربيه 5.8 seconds. هنا بقى المشكله اللي انا كنت عايز اتكلم عليها. ريبليسمنت الاي تي اس سي تي 4، ريبليسمنت الاي تي اس في المنطقي يبقى ايه؟ سي تي 4 في. العربيه دي كقوه اقل بكتير جدا من الاي تي اس في. يعني انت بتتكلم يعني انت بتتكلم على الاي تي اس في كانت 460 حصان. طيب دي 325. لو انت هتيجي تحط مثلا الكاتيجوري بتاع العربيه، اوكي هي في، طيب في هتحطها، طب هي اعلى من الاي تي اس بس هي اقل من والله العظيم كده. اعمل لك سمري والله انا فاهمكم. لو قارنت العربيه دي باي تي اس في تخسر في كل حاجه مليون في المية. حلو. لو نسيت بقى كونسبت اي تي اس في ده ان هي اصلا كانت اي تي اس في وعندها الليله دي كلها وعملتها على اساس ان هي عربيه جديده لسه منزلينها، هتقول قشطه برافو. بس انا وانت عندنا كومنت على ان انتوا برضو بتستخدموا الباور كارد بتاعكم وقاعدين بالداون جريد وبتحرقوه. انتوا فعلا يعني كان واضح قوي مين الكومبيتيتورز بتوع الاي تي اس في. عندك ام 3 سي 63 ايا كان بقى مين اقوى مين مش اقوى، بس هو دول الكومبيتيتورز بتوعك. هي نفس الحاجه. دلوقتي السي تي 4 في انت ما بقتش مع دول خالص، بقيت مع المودلز الاصغر منهم. يعني مثلا بدل ما بقيت ام 3 بقيت مثلا مع 340، بدل مع سي 63 بقيت مع السي 300. ليه؟ وانت على العربيه دي حاجه اسمها في. احترموا الحرف ده عندكم. غير كده فهي درايفابيلتي خلاص بقى امريكان كومفورت. يعني امريكان الكاديلاك فعلا يعني ذا توب اوف ذا لاين اوف ذا امريكان بالظبط. ان لكجري والراحه والكومفورتابيلتي. يعني انت طريق مش هتضايقك. الدوسه برضه بالدي تيوند او بالانجن الصغير ده، وبرضه الدوسه كويسه. الريسبونس بتاع الترانسميشن حلو كمان جدا جدا, جداً. انت عارف الريسبونس اصلا بتاع الباور اوتلت ده ليه؟ يعني ليه محترم كده؟ عشان عندهم حاجه اسمها 3 ستيب كام شافت بيوصل لك فول performance بتاعك فول باور ات اول تايمز. فعشان كده بتحس ان هو دايما شغال. بالظبط، بتحس هو دايما فعلا شغال. وطبعا العربيه 10 سبيد فانت ما بتحسش باي حاجه. بتتكلم على ان انت ماشي ار بي ام ما بين 1 و2 ده طول حياتك. صوت مفيش طبعا صوت الفي 6 او الفي 8 اللي كان موجود عشان هي بقت خلاص عربيه 4 سلندر، بس مش هتضايقك. هندخل من جوه. لو انت كادلك اونر عملوا تويك وسابوا لك الشكل بتاع الكادلك، لسه عندهم الايدنتيتي بتاعهم موجوده في العربيه. هقول لك الحاجات اللي مش عاجباني. هو زي ما انت قلت الانتيريور سليك بسيط، مفيش تعقيد، مفيش حاجه. وعلى فكره فيري ايزي تو يوز اصلا جدا كستيرنج ويل ككل حاجه، لان هم جي ام بشكل عام فهم بياخدوا من بعض، فاوريدي احنا متعودين على السيستم ده وحلو. تخش على العداد السبيدومتر عندك موجود في 3 اماكن، حتى لو هتغير ما ينفعش الاوبشن يبقى موجود عندك ان انت في 3 اماكن. يعني انت بص قدامك دلوقتي
مكتوب السرعه فوق ومكتوب السرعه في النص، وعندك الانالوج مزعجه. قول اللي في النص ده اللي انت بتغيره بس اللي فوق ده ثابت. بيرمننت. كلاما على اللي انت قلته بقى، نسكرول بقى في النص عشان هو يعني نوعا ما تحس ان في حاجات كتيره، بس هو لما تيجي تركز فيها هو مفيش حاجه كتيره. فيلد سبيد، تريب طبعا، فيول رينج، اويل لايف، تاير بريشر، فيول ايكونومي، الليله دي كلها الحاجات العاديه. وبعدين بقى فيها اللي هو زي الفي بيجز. الفي بيجز دي فيها بيرفورمانس، حاجات البرفورمانس بتاعتك، الجي فورس، فيها 0 to 100 تايمر اللي في العربيه، وده اللي استخدمناه عشان نطلع 0 to 100 تايم اللي احنا قلناه اكيوريت جدا وظريف. وفي لاب تايمر، وفي طبعا بيديك بقى كل التمبريتشر والبريشرز بتاعت كل حاجه انت محتاج تشوفها، الكولنت، الاويل بريشر، ترانسميشن فلويد، كل حاجه. حتى بيديك التاير تمبريتشر لو هم تمام ولا لا. موفينج للستيرنج ويل بسيط جدا، شكله حلو. على الشمال عندك الكروز كنترول، وعلى اليمين عندك الباتنز بتاعت ايه، فوليوم والاوديو سورس بتاعك والكلام ده. وهي طبعا فيها الادابتيف كروز كنترول، وممكن تطفيه وتشغله براحتك. امريكان دايما بيديك الحق ان انت تعمل اللي انت عايزه في العربيه، ما بيجبركش على حاجه. ندخل بقى على ايه السنتر كونسول ده. انت لما بتعلي، انا كسواق لما بعلي او اوطي بعلي من الستيرنج عشان ده اكتر حاجه كونفينينت ليا. اللي جنبي لو عايز يغير فهو ممكن يغير طبعا من ايه، من اللي هي الانفوتينمنت نوب سيستم اللي هنا ده، اللي هو في واحده للفوليوم وفي واحده كونفينينت برضه جدا تتحكم في الشاشه. حلو. ليه حطيت لي بقى 2 زياده هنا؟ السكرين ما فيهاش اي حاجه، ما فيهاش فزلكه، حاجه سهله. ابل كار بلاي، اندرويد اوتو بسلك مش وايرلس. غير كده ما فيهاش اي بقى فزلكه. فيها هوم باتن جميل هنا في النص عشان ما تقعدش تتزول واروح هوم ازاي، مع ان برضو في السكرين في هوم باتن تحت، ومع ان انا ممكن لو عملت باك انت طلعت هوم برضو تطلع برضو باك. فهو هنا كل حاجه تاتش، مع ان برضو عنده كلايمت كنترول عندك بس عندك فيزيكال باتن. اي خدمه الله دي يخليك. كانت بتقول لك اي خدمه. والله الله يخليك. والله بسطتوني. لا حلو. ممكن انزل بقى على اهم حاجه في العربيه. اتفضل. الماوس. هم حاطين ماوس هنا، ده انت كده يعني عشان تختار الجير وانت بتعمل كده، وبعدين بتدوس على بي عشان تختار الجير. شكله هو مفيش الكلام ده، هو جير طبيعي وما بيتحركش من مكانه، وهو عامل زي يعني اقرب حاجه للماوس. وللماوس طبعا. هتيجي طبعا على الساوند سيستم بتاع العربيه. عندك بوس ساوند سيستم اللي هو حاجه محترمه جدا، الا في العربيه دي وحش. واحنا خلاص اتكلمنا عن الموضوع ده. هو دلوقتي ما بقتش براند السبيكر على قد ما في كام سبيكر في العربيه. بالظبط. فخدوا في بالكم ان هو مش بس اسم، هو بقى ابداوا فكروا في الساوند انجينيرنج بتاع الكوكبيت نفسه، انه يوصل لكل حد قاعد، عشان انت عندك 5 اشخاص هيقعدوا في العربيه، توزيعهم لكل حد توزيعهم ازاي، نفس التوزيع بالظبط. فلا مش حلوه طبعا. غير كده بقى العربيه صغيره يعني وصغيره بدي يعني ما تقارنها بالاي اس مثلا، مع ان هم المفروض من بره هي نفس السايز تقريبا مور اور لس، بس تحس ان الاي اس برضو رومي شويه، مع ان الاي اس من العربيات اللي عليها كومبلين هي ضيقه. ليه بقول قوي ان العربيه شكلها صغيره مع ان هي عربيه مش كبيره؟ عشان هي توحي لك من بره ان هي عربيه اكبر سيكه. لما بتدخل جوه لا، العربيه كومباكت شويه. يعني انت قاعد كده بالظبط، بس برضو مريح. طبعا وكان لك احترموا طبعا بالماتيريالز بتاعتهم. وكواليتي وايز هم ما عندهمش بقى اصوات وكيك، لا كل حاجه فعلا كويسين. بريميوم هم فعلا بريميوم براند وذ ذير انتيريور. وبعد كل ده انت اي نعم في انجن صغير، بس هو رير ويل درايف، والرير ويل درايف بتاع كاديلاك احنا كلنا عارفينه، ده خد يعني اووردز عشان هو بجد هو رير ويل درايف اركيتكتشر. هم فعلا اركيتكتوا الموضوع. هم they perfected their rear wheel drive. مهما كان الانجن صغير كبير هم محترمين في الموضوع ده جدا. فانت ممكن تعمل بالعربيه دي اللي انت عايزه كده.